بما انه احنا على اساس حكم اسلامي ما لمسنا هذا الشيء بكل تصرفاتكم. ناس بديتوها ويانا بالكذب وراح تنهونها بالدمار. دمرتوا البلد، ماي مالح وكتل الزرع. الكهرباء traffic light. الله وامان الله. اذا عندكم مروءه وعندكم انسانيه تنحوا عن الحكم، خلي يجي غيركم. كافي 15 سنة بديكم، شنو سويتوا؟ انا مرة ترى شيعية وانا ما منتميه لاي حزب. مثل ما جيتوا بجنطه تطلعون بجنطه، انتم طلعتوا المليارات لي قدام. ضمنتوا حياتكم انتم اولادكم واحفادكم. مثل ما جيتوا بجنطه تطلعون بجنطه.